انا بستغرب على الناس اللي هي بتتريق على البلد وعلى الرئيس. المهم، في ناس كتيرة بتقول عليا ان انا مطبلاتي. انا بقى حبيت ارد على الناس دي بقصيدة انا كاتبها. اسمعوا بقى القصيدة دي. يا سيسي يا حلو يا امور، أؤمرنا بس انت وقول، احنا معاك دايما على طول، ان شاء الله تأكلنا فول. سيسي يا غالي علينا، روح ربنا يخليك لينا، انت حبيبنا ومدلعنا، نتمنى نشيلك في عينينا. شكرا ليكم، ويا رب تكونوا انبسطتوا معايا.